افتح يلا احمس احمس وقح السمك. الله حيو الحياة محترم كفو وقح السمك. اليوم الريوق سمك سمك طازج من النهر على الطاولة. علاوي يلا تستنى الجوع والله. انت تظل جوعان فايده ما والله عليك. ظل جوعان شو اسوي؟ فايدة ما ما عليك. اقدر. ويلي اقلب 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 دوس ويلي يا بيه. يلا يلا غالي يلا اقف اقف بس الحقني. متشد يلا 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 ولا ابو شرش بس. يلا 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 ويلي نحن ريوق على نهر دجله، ولا تنسون تابعونا وتحياتي نلتقي مكان جديد.